في عالم أخبار المشاهير في قصص متوقعة وفي قصص غير متوقعة. وفي قصة بقى بتكسر كل القواعد. بالظبط. الفنانة ريم مصطفى فجأة بقت حديث الناس، مش عشان مسلسل جديد أو خبر جواز، لا، عشان خطوبة ابنها. واللحظة اللي الخبر انتشر فيها السوشيال ميديا انفجرت. انفجار بمعنى الكلمة. حالة الصدمة كانت جماعية، والسبب مش الحدث نفسه. لا، السبب إن الصورة الذهنية عن ريم مصطفى كانت مختلفة تماماً. فنانة جميلة، ملامح أوروبية، الكل كان بيتعامل معاها على إنها في بداية الثلاثينات بالكتير، ويمكن عزباء زي فنانات كتير في جيلها. وفجأة الصورة دي بتتهدم وبيطلع مكانها صورة تانية خالص. ومش أي دي حماه. وهي دي مهمتنا النهاردة. المصادر اللي معانا بترسم صورة كاملة للقصة دي من كل زواياها. عايزين نفهم إيه اللي ورا الكواليس، وإيه حقيقة حياة ريم مصطفى الشخصية اللي قدرت تخفيها كل السنين دي. والأهم إيه اللي حصل بالظبط في حفلة الخطوبة دي لدرجة إنها كادت تتحول لأزمة. والمثير إن القصة دي أعمق من مجرد خبر فني. هي بتفتح نقاش عن فكرة الصورة المصطنعة للمشاهير. يعني الضغط اللي بيتحط على الفنانات بالذات لازم يفضلوا في قالب معين. صورة الشباب الدائم. بالظبط. الاستقلالية وحياة خالية من المسؤوليات. قصة ريم مصطفى دي حالة بتورينا إزاي الصورة دي بتتصادم مع الواقع. طيب خلينا نبدأ من الأول، من اللغز اللي حير الناس. ريم مصطفى الأم. إزاي فنانة بالشكل ده والمظهر ده يكون عندها ابن شاب بيخطب؟ الناس كانت بتقارنها بمي عز الدين ونرمين الفقي. أيوة، بيحطوها في نفس الخانة، وبعدين تطلع المفاجأة دي. هنا بقى بتيجي المعلومات اللي بتفك اللغز ده حتة حتة. حسب المصادر ريم مصطفى في أوائل الأربعينات مش في الثلاثينات. والسر كله فيه نقطة محورية واحدة. إيه هي؟ اتجوزت بدري جدا، كان عندها 19 سنة بس. 19 سنة؟ لا، دي معلومة بتغير كل حاجة في فهمنا للموضوع. طبعا. ده حياتها بالجواز والإنجاب في السن ده نادرة جدا، وده معناه إن الفجوة العمرية بينها وبين أولادها صغيرة قوي، وده بيغير طبيعة العلاقة نفسها جدا. المصادر بتقول إن عندها ولدين، عمر وعلي، وبعد حوالي 10 سنين جواز انفصلت عن زوجها وتولت هي مسؤولية تربيتهم لوحدها. النقطة دي بالذات إنها كانت أم وحيدة لفترة طويلة هي مفتاح فهم شخصيتها. أكيد. في تصريح قديم ليها من حوالي 6 سنين قالت جملة لافتة قوي. قالت إيه؟ قالت: أولادي مش هم اللي في ظهري، أنا اللي في ظهرهم. الله. الجملة دي لما نسمعها دلوقتي بعد ما عرفنا كل التفاصيل بقى ليها معنى أعمق بكتير. فعلا، دي مش مجرد عبارة عاطفية، دي وصف دقيق لواقع حياتها. بالظبط، هي السند والحماية والمسؤول الأول والأخير. وده بيخلق رابط من نوع خاص جدا، أقوى من علاقة الأم والابن العادية. والمصادر كمان بتشير لحتة تانية، إن ملامحها الشابة دي اللي ساعدتها تحافظ على صورتها بترجع لأصولها التركية. الطبع الأوروبي ده. أيوة، يعني حتى شكلها الخارجي كان جزء من المعادلة اللي خلت المفاجأة كبيرة قوي كده. وده كان سلاح ذو حدين في مسيرتها. أكيد. هي نفسها قالت إنها دخلت التمثيل بالصدفة، وفي بدايتها في مسلسل زي سيدنا السيد اتعرضت لانتقادات قوية. اتقال على أدائها إنه جامد أو متصنع، لكن شكلها الجذاب هو اللي كان بيضمن لها فرصة ورا التانية لحد ما قدرت تطور من نفسها. وهنا المفارقة، الصورة العامة، الفنانة الشابة الجميلة، والحقيقة الخاصة، الأم اللي شايلة مسؤولية. والجمهور معرفش يوفق بين الصورتين دول. طيب عندنا الصورة المعقدة دي لشخصيتها، فنانة شابة في الظاهر وأم مجربة في الواقع. من الطبيعي إننا نتسائل إزاي ده ظهر في اللحظة الحاسمة اللي هي حفلة الخطوبة. بالظبط، وهو ده اللي بيودينا لقلب الأحداث. الحفلة نفسها ما كانتش مجرد مناسبة سعيدة وعدت. لا، حسب المصادر الأجواء كانت متوترة وفيها دراما غير متوقعة. طيب خلينا ندخل في تفاصيل الحفلة دي. أول حاجة لازم نوضحها إنها كانت خطوبة مش فرح. صح، زي ما اتقال في الأول. والحضور الأبرز غير ريم طبعاً كان الفنان أحمد سعد. وجوده لوحده كان مفاجأة هنتكلم عنها أكيد. بس خلينا في اللي حصل جوه. أتخيل إن الموقف كان مشحون أصلاً، كونها فجأة بقت تحت الأضواء
كحماة لأول مرة. بالظبط. هل الخلاف بدأ من حاجة كبيرة ولا كانت شرارة صغيرة؟ لا، كانت شرارة صغيرة جدا. التقارير اللي نقلت عن شهود عيان وصفت بداية الموقف بإنها كانت مجرد شد وجذب. عادي يعني؟ عادي جدا، بين العريس والعروسة، من النوع اللي بيحصل في أي خطوبة، هزار بسيط محدش ياخد باله منه. لكن اللي حصل إن حد خد باله. الأم ريم مصطفى، وهنا كانت المفاجأة. عملت إيه؟ المصادر بتستخدم وصف واضح وصريح. رد فعلها كان حاد جدا تجاه العروسة. معقول؟ واضح إنها اتدخلت بقوة وبشكل مباشر، لدرجة إن الموقف البسيط ده كبر فجأة وكاد يفسد الليلة كلها. يا نهار أبيض! وهنا المصادر مش بتكتفي بسرد الواقعة، لا، دي بتحاول تحلل سبب رد الفعل ده. اللي هو؟ يعني هل كانت غيرة الأم على ابنها ولا حماية زيادة؟ التحليل اللي اتقدم بيربط بين سببين. الأول هو الرابط القوي اللي اتكلمنا عنه، والتاني هو فارق السن الصغير بينها وبين ابنها. هي في الأربعينات وهو في أوائل العشرينات. بالظبط. العلاقة أقرب للصداقة منها للأمومة التقليدية، فهي ممكن تكون شافت الموقف مش بعين الحماة، لكن بعين الصديقة. أيوة، الصديقة المقربة جدا اللي شافت حد بيضايق صاحبها، فكان رد فعلها دفاعي وحاد. تفسير منطقي جدا بصراحة. وهنا بقى بيظهر البطل غير المتوقع في القصة كلها، أحمد سعد. أحمد سعد. المصادر بتجمع على إن تدخله كان كوميدي وحاسم في نفس الوقت، هو اللي أنقذ الموقف. فعلا، هو قرأ الموقف بذكاء شديد، بدل ما يدخل ويصلح بشكل جدي وده كان ممكن يعقد الأمور. لا، هو استخدم خفة دمه. مسك الميكروفون ووجه كلامه لريم مصطفى مازحا قدام كل الناس، وقال: ما كنتش عارف إنك أم وحماه بالصعوبة دي يا ريم. حركة عبقرية، جملة واحدة بسيطة كسرت كل التوتر اللي في الجو. المصادر بتقول إن القاعة كلها انفجرت من الضحك، والموقف اتحول من مشادة لهزار، والجو رجع طبيعي تاني. تماما. دي لحظة بتورينا إزاي الدعابة في وقتها الصح ممكن تحل أزمات. بس زي ما قلنا، وجود أحمد سعد نفسه في الحفلة دي بيفتح قصة تانية خالص. قصة جانبية لكنها مثيرة جدا للاهتمام. أكيد، لأن قبل الحفلة دي بأيام قليلة كل الأخبار كانت بتتكلم عن حادثة خطيرة اتعرض لها، واتقال وقتها إنها سببت له شرخ في العمود الفقري. يعني المنطقي والطبيعي إنه يكون في فترة راحة طويلة، مش بيغني في حفلة. بالظبط. التوصية الطبية حسب المصادر كانت إنه محتاج راحة من 2 ل3، لكن في الواقع هو قعد في المستشفى كام يوم بس، 4 أو 5 أيام، وخرج عشان يكمل شغله. ده شيء غريب. طب إيه التفسير؟ المصدر بينسب له جملة بتلخص كل حاجة: أكل العيش مر. الفكرة إن عنده التزامات وعقود حفلات وارتباطات مادية ما ينفعش تتأجل، وده اللي أجبره يتجاهل نصيحة الأطباء ويرجع للشغل بالسرعة دي. للأسف. ده بيضيف طبقة إنسانية للقصة كلها، يعني حضوره ما كانش مجرد مجاملة، ده كان شغل لازم يعمله حتى وهو مصاب. وده بيورينا حجم الضغوط اللي ورا الكاميرات والأضواء، إن حياة المشاهير مش كلها رفاهية. فعلا، ورا كل صورة مبتسمة في مناسبة ممكن يكون في قصة تعب والتزام وضغط محدش يعرف عنها حاجة. طيب، لو رجعنا تاني لتصرف ريم مصطفى، هنلاقي إن المصادر استخدمت الحادثة دي كنقطة انطلاق لنقاش أوسع عن ظاهرة الحماة في مجتمعاتنا. بالظبط، حتى إن أحد المصادر استخدم تعبير قوي جدا لوصف تدخلات بعض الأمهات، اللي هو زرع السم في العسل. أيوة، التعبير ده بيشير لفكرة إن ممكن كلمة واحدة تتقال بنية كويسة أو وحشة تفسد علاقة مستقرة. لكن المصادر بتحاول تقدم رؤية متوازنة للموضوع ده. إزاي؟ من ناحية بتعترف إن في ميل عند بعض الأمهات للتدخل الزائد، وممكن الدافع يكون الحب والخوف، أو ممكن يكون عدم تقبل فكرة إن ابنها بقاله حياة مستقلة. بالظبط. الإحساس ده بفقدان السيطرة ممكن يولد تصرفات سلبية. وإيه وجهة النظر التانية؟ من ناحية تانية بتشدد المصادر على حقيقة أساسية، إن الحماة هي أم في النهاية، ولازم يكون ليها احترامها ومكانتها، وإننا المفروض نحاول نفهم دوافعها بدل ما نصدر أحكام وخلاص. ولما نطبق التحليل ده على حالة ريم بنلاقي إن تصرفها بيقع في منطقة رمادية معقدة. فعلا، غالبا ما كانش نابع من خبث أو رغبة في السيطرة بالمعنى التقليدي، قد ما هو كان رد فعل تلقائي نابع من طبيعة علاقتها الخاصة جدا بابنها، العلاقة اللي هي أقرب للصداقة. وهو ده الاستنتاج الأكثر منطقية،
هي ما تصرفتش كحماية بتحاول تفرض سلطتها. قد ما اتصرفت كصديقة مقربة جدا، شافت موقف ما عجبهاش بيحصل لصديقها. الدور التقليدي للحماة اختلط بدور الصديقة، وده اللي أنتج رد الفعل الحاد ده. بالظبط. إذن لو حبينا نلخص رحلتنا في القصة دي، إحنا بدأنا بصدمة كشفت عن جانب كامل ومخفي من حياة فنانة معروفة، وبعدها دخلنا في دراما غير متوقعة في حفلة خطوبة فيها بطل أنقذ الموقف بخفة دمه رغم ظروفه الصعبة. وفي الآخر القصة دي فتحت عينينا على نقاش اجتماعي أعمق، على العلاقات الأسرية ودور الأمهات اللي بيتغير مع الزمن. بالظبط. كل الخيوط دي لما بتتشابك مع بعض بتخلي القصة دي أكبر بكتير من مجرد خبر فني عابر. صحيح. وده بيخليني أفكر في سؤال أخير، فكرة نختم بيها ونتركها للتفكير. اتفضل. القصة دي بتثير تساؤل مهم عن شكل العلاقات الأسرية الجديدة. يعني لما علاقة الأم بابنها بتتحول لصداقة قوية جدا بسبب فارق السن الصغير وظروف التربية، ده إزاي بيأثر على الأدوار التقليدية؟ زي دور الحما. بالظبط. وهل التحول ده في طبيعة العلاقة بيخلق تحديات جديدة ومختلفة تماماً لما يدخل طرف ثالث اللي هو الزوجة في الديناميكية القوية والوثيقة دي؟ ده سؤال مهم جدا فعلا. ده السؤال اللي بتسيبه لنا قصة ريم مصطفى عشان نفكر فيه.